تخيل يا استاذ. ايوه. انها بتبدي عليا شحيبر. لا ده الموضوع كبير. لا عيب، دام اتجوزت واتلميتي مفيش داعي نبص لبره، اعملي معروف. ايوه يعني. انا بحب شحيبر، الطف منه ويتعاشر عنه مليون مره. يا نهار ازرق، بتحب شحيبر؟ جدا جدا. طلقها. طلقها، بتحب شحيبر. ما انا كمان بحب شحيبر. هو ماله مريح قوي ليه كده؟ بيحب شحيبر ازاي؟ وبعدين انا ما اقدرش استغنى عن شحيبر ده ابدا. مش قادر استغنى عن شحيبر، طلقها يا سيد. يا استاذ شحيبر ده عمره ما كان مشكله. ده انا ساعات بحميه بنفسي. بتحمم ايه؟ شحيبر. اللي هي بتحبه؟ ايوه. انت اللي بتحميه؟ ايوه. وبخليه ينام في وسطينا كمان. لا اله الا الله. دي عيله ايه اللي انا جاي لها دي؟ ولسه واحد كان بيقطع شفاف صاحبه من البوس، اتجوزت شحيبر. انا اتجوز شحيبر؟ مش بتحبيه تطلقه وتجوزيه؟ يا ست